الكل كان متفق مع الاقالة ديال السي عادل الرمزي، لا شك في ذلك. النتائج ما خدماتوش لا على المستوى الافريقي ولا على المستوى المحلي، بالرغم من ان النتائج ديال المقابلات الثلاث الاخيرة كانت ايجابية، ولكن بشق الانفس. ولكن والاشكال فين كاين؟ هو تعويض السي رمزي باطار اجنبي عربي قديم قديم، يعني سنا ومقاما وحتى على مستوى الكفاءه. ما كنشككش في الكفاءة ديال السي البنزرتي، راه النتائج ولا الالقاب ديالو كتحكم عليه. ولكن حنا كنعيشوا واحد الطفره، واحد التألق على مستوى كرة القدم في العالم، والاطر ديالنا تتبوأ.